السلام عليكم، toujours معكم عمو جمال درويش العربي، ماي 2025، من المدينة المنكوبة، مدينة عين مليلة. هذا message، رسالة للسيد الرئيس السي عبد المجيد تبون، عمي تبون، الله يحفظه إن شاء الله. يعني عندي سؤال برك سيد الرئيس، واش من وسيلة اللي نقدر بها نوصل لك ال message؟ فيسبوك ما كان، يوتيوب ما كان، ما فهمتش انا كيف. بقات لي غير وسيلة واحدة وراني نخمم فيها، بصح خايف لا هكذاك وما توصلكش. يعني لازم كما يقول الاخر الانسان يسير بلي توصلك سير، وحتى توصلك في صوره retard، المهم مش مشكل، المهم توصلك برك الرسالة. وانقذ انقذ انقذ، قال الاخر حياة انسان شاب راه حكاك كما يقول الرجلين. انا معليش، انا الجزائر هذه عطيتها كلش، دات من عندي كلش، ماهيش مشكل، غدوه عند ربي نتقابل انا وياها. بصح بقات في ولدي صاحب القضية 21/0 1645، محكوم عنده البراءة وزاد الاعدام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.